مادة السرديل اللي واصله اليوم 15000 درهم هنا بمراكش، يعني المليح داير 15 درهم. بشير كنعرفوا خصوصا انه قريب عيد الاضحى اليوم الاسماك بدات كتقل، يعني ولات الاسماك غادية تتقل هنايا بالمدينة مراكش. ربما كتشاهدوا انه الاسماك بدات هي خصوصا انه عيد الاضحى الناس كتمشي كتعيد، ربما واخا ما كايناش الاضحية، ولكن يعني حتى السمك اليوم صبح بواحد الثمن اللي هو شوية غالي. الارخص مادة هي مادة السرديل اللي واصله اليوم 15000 درهم هنا بمراكش، يعني المليح داير 15 درهم بمراكش كما كتشاهدوا. يعني الاسماك بدا كتقل هنا بمدينة مراكش وربما على الصعيد الوطني، لانه اليوم انه قرب عيد الاضحى رغم انه ما كاينش الاضحية، ولكن يعني الاسماك بدا كتراجع بواحد النسبة اللي هي نسبه ربما غتكون واحد النسبة بطيئه، ولكن ربما غادي كما جاء على لسان السي حسن او السي عزيز الشرادي المعروف بمراكش انه بقاتي واحد اليومين يومين وغادي يكون الحوت انه غيسدو. ربما غنسولو واش شحال غتيقعدوا من وراء العيد. تعاود لينا خصوصا انه عيد الاضحى راه ما كاينش، ولكن شفنا السمك انه طلع، واش كان شي اقبال على السمك ولا لا؟ سيدي السلام عليكم. الله يبارك فيك اخويا. الحمد لله خويا. دابا بالنسبة للاسماك، لان دابا دوكانيات ما نعنوا الناس على تقريبا قبل من العيد ب 15 يوم، الناس اللي خرج يربط في حالته ما باقيش يرجع للبحر يصيد. نحن هادشي اللي كنا خدامين فيه دابا هي ال réserve، والناس اللي كانت داخله والناس اللي داخله لداخل، ودوك الفلايك اللي عندنا تيدخل الصباح ويخرج في العشية. هما دابا هذيك البركة اللي باقا تقريبا تنقولوا حنا تقريبا باقا واحد 50% ولا 40% اللي هي باقا خدامه. نحن بقات واحد اليومين ولا 3 ايام ما باقيش تلقى الحوت كاع صاينبي. يعني ربما شحال تيقعدوا؟ تقريبا دابا تقريبا ربما مشاو ل 10 ايام ولا 10 ايام ولا 15 يوم، يعني على حسب. ايوا دابا على حسب الناس تما الله يكون في العوان، لان دابا كل واحد وفين كاين الهم ديالو. نحن كاين الانسان اللي خدام في الداخلة وساكن في القلعة، كاين اللي خدام في الداخلة وساكن في الشمال، كاين اللي خدام في الداخلة وساكن في الجبال في سين ساكن. نحن تيشوف الاهل ديالو من سميتو من العام حتى العام. نحن يلاه خدام التليفون مع من تيهضر، والمصاريف تتمشي على حسب الخطوط وصلاين فيها اللي عطا الله. نحن هذا هو العيد ديالهم اللي هو تيستريحوا فيه، هو هذا اللي كاين. لان كاين عيد صلة الرحم، والناس تزور الاهل ديالها، واللي مخاصم مع شي تيتسامح هو وياه. وتنسالوا الله السلامة والعافية، الله يهدي هذه الامة هذه هي على بعضها بعض وصلاحين فيها هادشي اللي عطا الله. نعم. الثمن ديال الاسماك قلت لنا بانه راه بدا السمك. خويا بالنسبة للاثمنه راه هي متناوله الحمد لله. السردين راه ما بين 250 280 حتى 300 المليح، حتى 300 درهم المليح حاجة مزيانه. بالنسبة للحوت الاخرى راه تقريبا كاينه واحد 25% هي اللي كاينه. كاين الحوايج اللي ما بقاوش كاع هما اللي تيجيو، هي كاين الحوايج حنا السوق حنا كاع اليوم يلاه دخلوا شي جوج الناس ولا ثلاثة هما اللي كاينين كاع، جابوا شي حويتات من الداخلة ولا ما عرفت من بوجدور ولا من جهة اكادير. نحن بالنسبة لنا الحوت ما بقاتش، تنقولوا حنا بالنسبة لنا حنا حريفيه المليح ما بقاش، ما بقاوش مواليه سدوا. يعني هادشي اللي كيتباع بقى شي حاجة. دابا شي واحد قلت لك انا 25% اللي هي اللي بقات، مول الحوت ما بقاش، ما عدا ان شاء الله من وراء العيد بواحد 15 يوم ولا شهر ولا شنو هو، رغم ما كاينه لا ذبيحة لا والو. يعني ما كانش الاقبال على السمك؟ لا الحمد لله، لا ما كانش الاقبال عليه، كانت غير واحد الفترة اللي هي قليله عيان. بخصوص عيد الاضحى؟ هي بان بالنسبة للخصوص ديال عيد الاضحى ما كاين شيء، ولكن حنا بالنسبة تنشوفوا هاد الضجة اللي هي وصلت دابا، لان دابا اللحم والي فين وصل؟ اللحم دابا وصل 100 درهم، 110 درهم. الغلميه انت تتشوف في الاسواق، كل ما جاب الله الحمد لله السلطات اللي هي تحركات وحبست الاسواق وحبست داكشي. نحن رغم داكشي قال سيدنا راه العيد ما كاينش، نحن الناس دارت تحديات، داروا تحديات بان تيمشيو للاسواق تيشريو، ها اللي بيدير العقيقه، ها اللي بيدير العرس، ها اللي بيدير كذا. واش حولي تيدير العرس؟ ما يمكنش. راه الناس اتقى الله تعالى في نفسها. راه سيدنا الله ينصرو راه اتقى فينا الله وشاف فينا وجه الله تعالى، قال لان هاد الناس ما كاين شيء عندهم، انا في بلاصتهم معيد على كل شيء، على كل شيء. لان حنا دابا شكون اللي غلا هاد اللحم هادي؟ راه نحن الناس الفقراء، راه هما اللي غلاو. دابا تيتجاراو في السواق ويتجاراو في القرنه ويتجاراو على هاد الشيء ويتجاراو على سميتو على الدواره، وصلوا 700 درهم، 600 درهم، 800 درهم. الحولي زادوا فيها 1000 فرنك. وسيدي راه ما كاينش، راه حمدنا الله تعالى وشكرناه، راه نعمه هذيك نعم علينا الله تعالى بها ونعم عندنا سيدنا بها الله ينصرو. قال لنا ما كاينش، راه ما كاينش. راه تنحمدوا الله تعالى ونشكروه بان بملكنا بالحمد لله شاف فينا وجه الله تعالى، قال ما كاينش راه ما كاينش. لو كان كون سكت في حالته قال لنا العيد ما كاينش، العيد راه كاين، غادي نحولي هذا العام داك اللي ما فيش غادي نعيدو ب 9000 درهم و7000 درهم و8000 درهم. لان سبحان الله العظيم راه حتى الناس المربيين ديال الاغلام والمربيين داكشي راه كانوا تا هما الله تعالى اي نعنو داكشي اللي خباوه هما وداك داكشي اللي عدد اللي هما وخباو تينكروا تدور سميتو الاحصائيات وتتحسيو داكشي نكروا عليهم كاع. اللي عنده 100 قال عندي 20، واللي عنده 300 قال عندي 50. نعنو ها هما حتى قال سيدنا ما كاين شيء، عاد خرجوا تصريحات دابا وتيطلبوا دابا على الحولي، والحولي هي السواق عامرة به. نحن ما كاينش الخصاص ولله الحمد. فين كاين الخصاص؟ وهو كاين الخصاص في القلوب ديالتنا حنا، في دماغنا حنا، فين كاين الخصاص؟ امال حنا الحمد لله التخير ما خاطينا والتخير ما خاصنا، الحمد لله ولله الحمد والشكر. انت كتمثل القرار الملكي؟ لا سيدي، انا تنمتثل القرار سيدنا، ما يمكنش ليا نذبح انا دول، انا بارك عليا انا دجيجاتو كويلة اللحم لاخويا ولا نص كيلو نديه ونعيدو بخير وعلى خير، وبيت انا قبيز كاع وكويس اتي ونمتثل القرار ديال سيدنا. تكون هاني. ايوا نكون هاني مع راساتي وبان راني امتثلت لسيدي، داكشي اللي قال ما تحديتوش انا، ما خالفش انا الامور ديالو ولله الحمد. ما وصيت كزار، ما نتعامل، ما تزحمت مع كزار ما والو. اللي جاب الله يجعل، اللي جاب الله الله يجعل البركه، لان انا عندي امتثال قرار سيدنا وتنمتثل بان ما نقدرش ندير شي حاجة اللي هي خارج القانون، والله يجعل البركة في السلطات. وبلادنا راه هي بلاد الادارات والقانون، وبلاد الحمد لله راه بلاد الامن والامان، وحنا راه تنشكروا بلادنا الحمد لله اللي فيها الامن والامان. تنمشيو بالليل تنمشيو بالنهار، نعنو الماكلة ما مقطوعش، الخير ما مقطوعش، الخبز ما مقطوعش، اللحم ما مقطوعش، الدجاج ما مقطوعش، البيض ما مقطوعش، الخضرة ما مقطوعاش، ولله الحمد والشكر. واش حنا بينا اكثر من هذه النعمة هذه؟ راه نعمه نعم علينا الله تعالى بها ولله الحمد والشكر. راه حنا تنحمد الله ونشكروه وتنشكروا المغاربة من طنجه للقويره، والله ينصر سيدنا. شكرا لك. إيه. سيدنا الله ينصر سيدنا، وشعارنا دائما الله الوطن الملك. مشاهدي كان هذا ولد الشعب، كي تنقولوا ولد الشعب الصريح، يعني تيقول داك الشيء اللي كاين، يعني راه ما زاد علينا ما خبى انه راه السمك بدا كيقل، ربما بقات ليه هاد اليومين هذه وغيكون انه اخر، ربما يوم الاثنين هو اخر يوم في بيع السمك. اليوم الخميس. اليوم الخميس، يعني لا يعني واش قلتي بغيت تسدهم دابا يومين؟ لا حنا غادي نسدو حنا مع الطلب ديال سميتو العروض، مع الطلب ديال العروض، لان لما كانش ما يمكنش حنا ما عندنا باش نخدموا، حنا ما يمكنش نديروا شي حاجة. يعني على حسب السوق كي تنقولوا. حنا الحمد لله تنمتثلوا لجميع القوانين، لان كاينين المراقبة، حنا تنمتثلوا لجميع القوانين، كاينين المراقبة تنحترموها. الا ما كانت عندنا الجودة فيها الجودة عالية وفيها السلامة الصحية وما كاين كذا ما تنديروهاش، تنتكمشوا ونزقاو. حنا الله يجعل البركة، لان حنا لا تنتعاملوا غير مع المواطنين المغاربة بحالنا بحالهم، ما يمكنش لينا نعلموا ليه على شي حاجة خايبة. ما كاينش راه ما كاينش. نحن الخميس ان شاء الله هو الاخر ما يكون عندنا، وتنتظروا ان شاء الله من وراء العيد ان شاء الله الاثنين والثلاث والاربعاء والخميس داك الشيء راه تنفطروا ان شاء الله. ايام الله الحمد لله راه كلها يا حميده، وايام الله راه كلها زينة، واللهم لك الحمد والشكر.